ازاي تعرف ان انت مؤهل فعليا لاستلام عملات بلوم الخاصه بيك، ولا هيحصل معاك فعليا زي ما حصل معاك في اكس امباير وتلاقي رساله ظهرت لك ان انت مش هتاخد اي عملات؟ لان فعليا بوت بلوم منزل منشور غريب شويه واللي بيتكلم فيه عن اهليه المستخدمين لاستلام الاير دروب الخاص ببلوم. فخلينا ما نضيعش وقت كده ونبتدي نتوجه للبوست اللي هم منزلينه ونترجم المنشور كمان بالشكل دوت وخلينا نفهم. بقول لك تنتهي امطار الكلاب في لعبه دروب جيم. يعني فين امطار الكلاب دي؟ كل عليك ان انت بترجع على بوت بلوم الخاص بيك وبتضغط على كلمه بلاي. هل فعليا بينزل لك هنا بالشكل دوت المفروض الدوجز اللي هي الخاصه باير دروب الكلاب حضرتك بتبتدي ان انت تجمعها ولا لا؟ اكتر الناس طبعا هتقول لي يا محمد ده تحديث وما وصلنيش التحديث. لا، بوت بلوم يا عزيزي بيبتدي يفاجئك بقى ويقول لك ان دوت مش تحديث ولا اي حاجه. ده الناس اللي بيظهر عندها في حسابها دوجز اللي هي عملات الكلاب عموما، الناس دي بتبتدي ان هي تكون مؤهله لاستلام الاير دروب الخاص بمين؟ الخاص ببلوم. هتقول لي جميل، هقول لك لا مش جميل الكلام ده. ليه؟ لان انا واحد من الناس زي ما ظاهر قدام حضرتك، انا مش بيظهر عندي في البوت الخاص بيا في الدروب جيم، ما بيظهرش عندي الدوجز. فعشان كده الحقيقه انا معايا تفاصيل كتيره جدا النهارده واحداث هامه حابب ان انا اكشفها لك. بس عشان اكشفها لك انا محمد ودي قناتكم مدرسه اشباح النت. ما تنساش تحط لايك للفيديو دوت، ولو حضرتك جديد معانا ما تنساش تعمل سبسكرايب في القناه وتفعل الجرس بول كل الاشعارات عشان يوصلك كل جديد. ويلا بينا نبدا في سرد الحكايه. لو ما سمعتش الفيديوهات اللي فاتت الخاصه ببوت بلوم فارجع شوفها الاول. فيديو النهارده يا شباب هعرفك اذا كنت مؤهل فعليا لاستلام عملاتك في اير دروب بلوم اللي هي توكن بلوم او عمله بلوم ولا لا. والاهم من كده، هل فعليا بعد ما استلم العملات الخاصه بيا ده اذا كان حسابي مؤهل، هل فعليا هقدر ان انا اعرف السعر بتاعها ومعايا قد ايه، وايه اسرع طريقه ان انا اجمع بيها عملات في بوت بلوم بدون اي سكريبتات او اي طريقه غير شرعيه. فخلينا كده ناخد كل حاجه بالترتيب عشان مفيش حاجه تتوه مننا. فما تنساش تحط لايك للفيديو. فكل علينا يا شباب خلينا نرجع كده على قناه التليجرام الخاصه بيهم، والمنشور دوت المفروض اللي هو نازل من يوم 18 والنهارده المفروض 21 اكتوبر اللي هو 21/10. بقول لك تنتهي امطار الكلاب في لعبه دروب جيم يوم الجمعه القادم لاولئك المؤهلين. تأكد من اصطياد كل كلابك قبل اختفاء اللي هو الرمز الخاص بدوجز. لا يوجد وقت إلا حتى الساعة 8 مساء بالتوقيت العالمي في 18 أكتوبر. ولإظهار مدى تقديرنا لكل واحد منكم سيتم إصدار نسخة أخرى من دوجز. فهنا بيكلمك إن أصلا المفروض رموز دوجز دي اختفت أصلا يوم 18 اللي فات. بعد كده هل فعليا هيظهر رموز تانية؟ أيوه هتظهر، بس هل فعليا حسابي مؤهل ولا لا؟ فخلينا نطلع على البوست اللي هو اللي قبله، هو ده المهم بالنسبة لنا. خلينا نعمل له ترجمة. بقول لك هنا نرى أنك مهتم بأهلية الحصول على اول لعبه دروب جيم اللي هي دوجز دروب المحدوده على الاطلاق. هنا بيقول لك ايه بقى؟ بيقول لك دلوقتي عشان حضرتك تعرف اذا كنت مؤهل او حسابك مؤهل او لا، اكتب لي في الكومنتات بعد ما اشرح لك الطريقه. ولكن اليكم ما يمكننا من مشاركته هو امر مهم، وقت اللعب الخاص بك في لعبه دروب. يعني ايه الكلام ده يا محمد؟ هقول لك يا عزيزي اول حاجه كده خلينا بقى نشرح عملي واحنا بنتكلم نظري في نفس الوقت. اول حاجه هنا بقول لك شايف حضرتك لعبه دروب جيم اللي موجوده عندك دي؟ هتقول لي بس انا ما بيظهرليش رموز الدوجز. هقول لك عادي اركن رموز الدوجز دي على جنب، احنا مش هنحتاجها لان فعليا ودي من عندي انا، لا ده مش كلامي انا ده كلامهم هم، بس دي حته زياده من عندنا كده عشان تكون فاهم. اهم حاجه يا شباب رموز دوجز اللي بتبتدي تظهر عندك في لعبه دروب جيم دي عشان تبتدي تظهر عندك لازم تعمل حاجه. اولا بتروح تربط الوالت الخاصه بيك زي ما علمتك، بعد كده بتعمل اجراء معامله الطن الخاصه بيك او الطن عموما، ودي بتكون من خلال المهمات اللي موجوده على بوت بلوم. حضرتك فهمت؟ ايوه فهمت. خلينا بقى نكمل. فكل عليك هنا بيقول لك عشان تكون مؤهل، هنا بيحسب لك عدد الوقت او الساعات اللي انت قضيتها فين في لعبه دروب جيم اللي هي ظاهره قدامك دي. انت فعليا بقى كنت بتدخل يوميا تلعب الدروب جيم دي اللي هو بيديها لك مثلا بيديك 3 تيكيتات يوميا او اكتر او اقل على حسب ما انت بتدخل على البوت يوميا. هتقول لي ايوه انا بدخل على البوت يوميا وبلعب دروب جيم. خلاص على كده انت اول حاجه هم طالبينها منك كده انت تمام، وهتبتدي حضرتك تستلم العملات الخاصه بيك. ما عندكش اي مشاكل لان انت فعليا لازم حضرتك لازم تدخل على لعبه الدروب جيم يوميا وتبتدي حضرتك تجمع منها ايه؟ الله ينور عليك يا عزيزي، تجمع منها نقاط بلوم. حتى يا محمد لو ما ظهرليش رموز دوجز اقول لك حتى فعليا لو مش بيظهر عندك رموز دوجز فانت كده تمام وما عندكش اي مشاكل. جميل جدا. هتقول لي جميل جدا. بعد كده كل علينا خلينا نتوجه بالشكل دوت. يبقى اول حاجه كده عرفنا ان وقت اللعب الخاص بينا في لعبه دروب جيم اللي عندنا كده خلاص احنا تمام، واحنا بنلعب عليها يوميا وبنبتدي ناخد منها نقاط. النقاط دي بتاخدها وبتلعب عموما على لعبه دروب جيم من خلال التيكت اللي عندك. بعد كده بيقول لك العدد الاجمالي للمهام المنجزه. يعني ايه الكلام ده؟ خلينا نرجع على بوت بلوم بالشكل دوت. طبعا كل عليك ان انت بتروح على كلمه ايرن من تحت من هنا. بعد كده شايف حضرتك المفروض عندك تاسكات هنا بتبتدي تعملها.
سهله. عندك في النيو هنا تاسك، عندك الاون تشين، عندك هنا الكونكت الخاص بالوالت الخاصه بيك ده تاسك، عندك السوشيالز هنا ده تاسك. طبعا هنا المفروض ان انا اعمل له كليم. في حاجات كتيره جدا لازم تنهيها، لازم تنهي جميع المهمات اللي عندك الاكاديمي هنا كويسه جدا، عندك الاصدقاء هنا بتبتدي تاخد منهم المفروض عملات، ولازم تدعي اصدقاء. انت دعيت قد ايه؟ لازم على الاقل تدعو صديق واحد. طيب دلوقتي انا مش عارف اجيب الصديق دوت، كل عليك ان انت عندك موبايل تاني في البيت، ما ينفعش تستخدم نفس الموبايل تماما، وتبتدي حضرتك تنشئ حساب تليجرام عليه. بعد كده كل عليك ان انت بتدخل من الرابط الخاص بيك، وبتبتدي حضرتك تجمع عملاتك، وانت كده تمام. اهم حاجه يا شباب تكون جايب 1 فريند او 10 فريند وهكذا. يعني عندك الفارمنج هنا اللي المفروض دي مهمات برضو بتبتدي حضرتك تكسبها من خلال ايه؟ من خلال الفارمنج عندك من هنا. يعني ايه الفارمنج عندي يا محمد؟ يعني كل عليك يا عزيزي ان انت بتدخل يوميا على البوت عندك هنا، وبتبتدي تجمع العملات الخاصه بيك من خلال التعدين الخاص بعمله بلوم. بعد كده خلينا نرجع مره ثانيه بالشكل دوت على المنشور الخاص بيهم، لان الحقيقه كلامه مهم جدا. بعد كده بقول لك سلسله تسجيل الدخول اليوميه، حاول على الاقل المده كبيره جدا ان انت تدخل على بوت بلوم يوميا، تاخد التيكيتات الخاصه بيك وتبتدي ان انت تلعب بيها يوميا، وهكذا هتكون حضرتك مؤهل ان انت تستلم الاير دروب الخاص بيك اللي هي عملات بلوم عموما. بعد كده عندنا عدد الفريندز اللي هم الاصدقاء، وبقول لك محدد ب5. انا كنت بقول لك من شويه حاول تدعو 1 صديق، بس هنا هم بيتكلموا ان انت على الاقل لازم تكون جايب 5 اصدقاء. لا يوجد تقدم كبير للرجال الكبار ان الناس بتدعو اكبر او اكتر من 5 اصدقاء. بقول لك بعد كده لازم تكون عامل ربط المحفظه الطن الخاصه بيك، والنشاط على السلسله اللي انت بتعمل بيها ايه بقى؟ اللي انت فعليا بتروح على التاسك الخاص بدفع رسوم لبوت بلوم، وبتبتدي حضرتك ان انت تدفع. بيقول لك باستخدام خلطتنا السريه اخترنا عشوائيا 100,000 من مستخدمي بلوم المحظوظين لهذه الهديه. طبعا حضرتك حابب تفهم اكتر، فكل عليك بس ان انت بترجع هنا المفروض على الفيديو اللي كانوا منزلينه، كان بس مباشر اللي هو ظاهر قدام حضرتك دوت، مش هينفع ان انا اعرضه في خلال الفيديو. وطبعا هنا بيتكلم عن حاجات كتيره جدا ممكن حضرتك تبتدي ان انت تشغلها، ان انت تسمعها عموما. من ضمنها هل سيقوم بلوم بارتكاب جريمه قتل الهامستر او الارنب؟ يعني ايه الكلام ده؟ يعني بوت بلوم فعليا هيبتدي ان هو يغطي على الفشل اللي عمله بوت الهامستر، او على نصب بوت رابت اللي هو الارنب، ولا لا؟ وطبعا هنا بيقول لك ما هي نقاط بلوم وازاي هتحولها، وفي حال تعطل سيرفر التليجرام هل هذا يعني عدم امكانيه الوصول الى بلوم؟ هل هناك نسخه احتياطيه هم عاملينها؟ والاهم من كده ومن الحاجات دي كلها، كيف تضمن شركه بلوم امن وحمايه بيانات المستخدمين؟ لان احنا عارفين فعليا ان التليجرام عموما مش بيسمح لاي حد ان هو يستخدم بيانات المستخدمين الخاصين بيه. هل سيقوم بلوم بحظر الغشاشين؟ الراجل دوت في الفيديو دوت اتكلم فعليا ان اي حد بيستخدم طريقه غير شرعيه يبتدي ان هو يتحذر. فما تجيش حضرتك بقى تسالني عن السكريبت الخاص ببوت بلوم، لان فعليا كنت عامل لك سكريبت، واول ما تحديث حصل في بوت بلوم وقفت السكريبت الخاص بيا، لان فعليا اكتشفت ان الناس دي هتبتدي ان هي بقى في الفتره الجايه تراقب الحسابات الخاصه بينا، تشوف مين بيستخدم طريقه غير شرعيه، تشوف مين بيستخدم طريقه شرعيه. مع ان حضرتك زي ما كلمتك في الفيديو اللي فات ان انا ممكن فعليا اصلا اعمل لك سكريبت بالجي اس اللي هي الجافا سكريبت عموما. بعد كده لو نزلنا لتحت شويه بقول لك ايه؟ ما هو النهج والمعايير التي تتبعها شركه بلوم لتوزيع المساعدات الجويه على مجتمعها، اللي هو الاير دروب عملتك هتوصلك ازاي، واتكلم فيه. وبعد كده بداوا ان هم ينشروا فعليا المنشور الخاص بيهم اللي انا شرحته لك من شويه. المفروض يا شباب كده احنا عرفنا كل حاجه حاليا تخص بوت بلوم. طب المطلوب منا يا محمد، اولا يا عزيزي كل عليك ان انت بتدخل على الايرن عندك هنا. لو حابين ان اعمل لكم سكريبت بيخلص لك التاسكات دي ما عنديش اي مشكله، ويكون بلغه بايثون وهيتنشر ان شاء الله في فيديو تاني. لو حابين ان انا اعمل لكم السكريبت دوت اكتبوا لي في الكومنتات اسفل الفيديو دوت. ما تنساش تعمل شير للفيديو ده مع اصدقائك. ولو انت المفروض حضرتك مش مشترك عندنا، المفروض انت تشترك في قناتك، دي قناتك يا عزيزي، اشترك في القناه، دعني يصيغها لك بطريقه اخرى. اشباح النت، الرعب المتنزل في ظلام الكون الدامس، يا الهي. فاعتقد يا عزيزي دلوقتي انت عرفت فعليا انت مؤهل لاستلام الاير دروب الخاص بيك دوت ولا لا. اكتب لي في الكومنتات انت مؤهل ولا لا، عشان اشوف لك طريقه لو حضرتك مش مؤهل. بعد كده يا عزيزي خلينا نتكلم بقى بالشكل دوت على سعر عمله بلوم اللي هو المتوقع. والسعر دوت انا بتوقعه دائما، بس في حاجات كده كانت بتفلت مننا في الفيديوهات اللي فاتت، واهمها كان بوت الهامستر فعليا، لان السعر بتاعه فلت مننا بصراحه، لان ما كنتش اتوقع ان السعر دوت اللي هنحصل عليه فعليا. فخلينا نتوقع دلوقتي
دلوقتي مع بعض سعر عمله بلوم، وده فعليا زي ما ظهر قدام حضرتك سعر عمله بلوم اللي هو 0.004 اللي هو التداول ما قبل السوق. وخلينا كده نتوجه للاله الحاسبه عندنا ونحسب بعض الحاجات بحسبه بسيطه كده مع بعض. المفروض هنكتب 0.004 زي ما ظاهر قدام حضرتك هنا، بعد كده نضربها في انا معايا دلوقتي 100,000، في ناس تانية مجمعه 50,000. حاول تشد حيلك حبتين ثلاثه لحد ما توصل لل 100,000 من الرموز الخاصه ببلوم، وسعرها فعليا هيكون $400. هتقول لي يا محمد ده تداول قبل السوق، اقول لك تعال معايا بس كده اسمع الكلام. كل اللي هتعمله ممكن انت في التداول اللي هو اصلا هيحصل عندك وقت ادراج العمله، ممكن نقول هنضيف زيرو كمان، فانت ال 100,000 رمز عندك هيكونوا عاملين $40، ودي حاجه كويسه جدا بالنسبه لك. طبعا حضرتك بقى جمعت 200,000 عاملين معانا قد ايه؟ هيكونوا عاملين معانا $80 وهكذا يعني. طبعا انا بكلمك دلوقتي اللي هو 0.304 ده فعليا سعر مبدئي، ده ان اصلا العمله ما اندرجتش على 0.004، فما تفوتش الفرصه لبوت بلوم. طبعا هتقول لي يا محمد انت عرفت الكلام ده منين؟ هقول لك هسيب لك رابط يا عزيزي في وصف الفيديو، الرابط دوت هيحولك على فيديو كامل منشور على قناه التليجرام الخاصه بينا، لانه فعليا اتحذر من هنا على اليوتيوب بسبب ان انا بشرح لك الطريقه الكامله ازاي اصلا بتعمل حساب على منصه Gate.io. طيب ايه اللي دخل محفظه Gate.io في بوت بلوم؟ قلت لك قبل كده يا عزيزي ان بوت بلوم فعليا هيتم التداول عليه فين؟ الله ينور عليك، على محفظه Gate.io، وهتكون من اول المحافظ فعليا ان احنا هنبتدي نربطها فين؟ على بوت بلوم. ده فعليا سعر العمله زي ما ظاهر قدام حضرتك. اكتب لي في الكومنتات بقى تتوقع سعر العمله هيكون قد ايه، لان فعلا بوت بلوم هياكل الهامستر، هياكل بوت الارنب النصاب. بص هيغطي على الدوجز، هيغطي على الكاتس اللي ما كانش لها سعر اصلا، هيغطي على الكات زين. خليني اقول لك ان اي حاجه فيها كات اللي هي القطط ما تشتغلش عليها، لان الكات زين ادى الناس على دماغها. عندك بوت الكاتس بعد ما اخذنا عملات كتيره جدا منه لقينا ان سعر العمله بالسلامه باي باي، ما فيش اي سعر اساسا. فانت حاليا كان قدامك اقوى البوتات اللي اشتغلنا عليها، عندك النوت كوين، عندك الدوجز، بعد كده كان عندك الايفا كوين. الناس اللي اشتغلت معايا على البوت دوت كسبت منه فلوس كويسه جدا. والاهم من كده العمله اللي جايه هتكون بلوم، وقبلها طبعا يوم 24 هيكون عمله اكس، وهيكون لها شرح بكره باذن الله تعالى. وما تنساش تحط لايك للفيديو دوت. لحد هنا عزيزي بكون انتهيت، انصت جيدا. ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه عشان توصل باحدث الفيديوهات اللي احنا بننزلها. اشوفك الفيديو الجاي يا قمر، سلام.